أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت اللهم على الحق أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لفقيدتنا، اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم أسكنها الفردوس الأعلى، اللهم أسكنها الفردوس الأعلى. اللهم احشرها مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أبدلنا دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها
القرآن اللهم شفع فيها القرآن اللهم ارحمها ببركة القرآن اللهم اغفر لها ببركة القرآن اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وأحزاننا اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا واجعله شفيعا لنا يا رب العالمين اللهم ارزقنا شفاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شفاعة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الفاتحة هكذا استمعنا إلى البيان